منذ أكثر من 60 عاما بات يسمع صوت أذان صلاة المسلمين في منطقتي برياد وحي التوراة بكركوك، التي كان فيما سبق قاطنوها الأصليون من الديانة اليهودية قبل تهجيرهم قسرا من العراق عام 1948. وعلى الرغم من تمليك هاتين المنطقتين إلى التركمان والعرب والكرد، إلا أن أغلب بيوتها لا تزال محافظة على طرازها اليهودي الذي شيدت عليه. اليهود كانوا يسكن وطلعوهم عراقيين، طلعوهم باعوا شو اسمه البيوت مالهم، احنا اشتريناهم. وهسه البيوت قديمه باقي لي هسه حاليا بي تركمان وكرد وعربي بي يعني قوميات بي. قدم هذه المنازل دفع ببعض الأهالي إلى إعادة ترميم الواجهات باستخدام مواد البناء الدارجة حديثا، والسبب يعزوه البناؤون والأهالي إلى صعوبة تشييده على الطراز القديم الخاص باليهود. هاي المنطقة فلشناها، يعني لقينا هاي الشغلات أثرية بها، أشياء تراثية يعني ما ندري ايش قد صار له، سنة صار له يعني. ايه والبيت عمرناه يعني، بس البقية يعني على القديم. والله نعمر يعني بلوك وش اسمه كاشي اسمنت، يعني مو مثل قبل زوس وحجر، يعني هسه زوس وحجر يعني ما حد ما يشتغله. قبل عقود من السنوات كانت اليهودية ديانة لها أتباعها المنصهرون في المجتمع بصفتهم مواطنين عراقيين، ولهم عاداتهم وتقاليدهم وطقوسهم الخاصة وحتى طراز منازلهم، لكنهم الآن باتوا من حكايات التراث ولم يتبقى منهم إلا أطلال وآثار. عمر الهلالي، السومرية، كركوك. بعد الفاصل تتابعون.